في عالم تملأه المصانع وتختنق شوارعه بدخان الثورة الصناعية، ويمشي فيه الأطفال حفاة نحو آلات لا تعرف الرحمة، ولد رجل سيغير وجه التاريخ إلى الأبد. اسمه كارل ماركس، الاسم الذي سيذكر لاحقاً بكل انقسام وجدال بين من يراه منقذاً للإنسان ومن يراه سبباً في كوارث القرن العشرين. كان القرن التاسع عشر زمناً يعج بالتناقضات، الثراء الفاحش يقابله بؤس لا يوصف، والمدن الأوروبية التي تلمع أنوارها في الليل كانت تخفي في باطنها عالماً مظلماً من العمال المنهكين. في تلك البيئة بدأ ماركس يشاهد العالم بعين لا ترضى بالمسلمات. لم يكن مجرد شاب يقرأ أو يحلم، بل كان يرى الظلم كجريمة يومية ترتكب أمامه. ولد في مدينة ترير عام 1818 لأسرة ميسورة من الطبقة المتوسطة، لكنها عاشت صراعاً خفياً بين الدين والمجتمع. والده كان يهودياً اضطر إلى اعتناق المسيحية هرباً من القيود والتمييز. ربما كانت تلك أول تجربة مبكرة جعلت ماركس يشعر بأن الإنسان يجبر على التخلي عن ذاته ليعيش بسلام في نظام لا يرحم المختلفين. منذ شبابه امتلك ماركس شغفاً بالفكر والفلسفة، وكان يبحث في كل كتاب عن إجابة لسؤال واحد: لماذا يولد البعض ليملك ويولد آخرون ليسحقوا؟ لم يكن مقتنعاً بأن الفقر قدر ولا بأن الغنى فضيلة، بل كان يرى أن هناك منظومة غير عادلة تحكم الحياة وتعيد إنتاج الظلم بشكل دائم. ذلك الوعي المبكر جعله يصطدم بالواقع منذ خطواته الأولى في الجامعة، حيث لم يكن طالباً عادياً بل مناقشاً شرساً وصاحب فكر متقد. وفي الوقت الذي كان أقرانه يسعون لوظائف آمنة أو مناصب، كان ماركس يبحث عن الحقيقة في صلب التناقضات الاجتماعية التي تغلي في أوروبا. في شوارع لندن وباريس وبرلين كان يرى وجوه العمال وقد أرهقها الجوع، يسمع صرخات النساء في المصانع، ويرى الأطفال يسقطون من التعب تحت عجلات الإنتاج. تلك الصور لم تكن بالنسبة له مشاهد عابرة، بل دليلاً على أن النظام الصناعي الذي يفاخر به العالم هو في حقيقته سجن ضخم للإنسان. ومن هنا بدأت فكرة أن التاريخ ليس مجرد قصص ملوك وحروب، بل حكاية صراع دائم بين من يملكون ومن لا يملكون، بين من يكتبون القوانين ومن تكتب عليهم. ومع مرور السنوات سيحول ماركس هذا الشعور بالظلم إلى نظرية كاملة تهز العالم، نظرية تحاول فهم بنية المجتمع من الداخل وتضع الاقتصاد في قلب التاريخ الإنساني. لم يكن يعلم أنه بذلك سيشعل شرارة فكر ستبقى حاضرة بعد قرنين من وفاته. لكنه في تلك البدايات لم يكن يفكر بالثورات أو الجماهير، بل كان يبحث عن معنى العدالة نفسها، عن التوازن المفقود بين الإنسان والعمل، بين الفكرة والحياة. كان كارل ماركس يرى أن المجتمع الحديث يسير نحو مأزق، وأن التقدم المادي الذي تباهى به الأوروبيون لم يكن سوى قناع يخفي وجهاً من الاستغلال. وبينما كان الكثيرون يعتبرون الثورة الصناعية انتصاراً للبشرية، رأى فيها هو بداية العبودية الجديدة. هكذا بدأت رحلة رجل قرر أن يواجه نظام العالم بأكمله بقلم وورقة، وأن يصيغ من غضب المظلومين نظرية تغير مجرى التاريخ. كان كارل ماركس في شبابه مولعاً بالفلسفة، يرى فيها لغة العقل العليا التي تفسر كل شيء. وعندما دخل جامعة بون ثم برلين، انفتح أمامه عالم جديد من الأفكار التي كانت تهز أوروبا آنذاك. كانت الجامعات الألمانية تغلي بتيارات فكرية جريئة، أبرزها فلسفة هيجل التي حاولت أن ترى العالم كمنظومة من التناقضات التي تتطور نحو الحقيقة عبر الصراع. هناك وجد ماركس نفسه منجذباً إلى هذه الجدلية التي تفسر التاريخ والحياة بوصفهم حركة دائمة بين النفي والإثبات.
غير أن هذا الإعجاب لم يدم طويلاً، فقد بدأ يشعر بأن فلسفة هيجل مثالية أكثر من اللازم، تضع الروح والفكر فوق المادة وتغفل الإنسان الحقيقي الذي يعيش في عالم قاس من الجوع والعمل. في تلك البيئة الفكرية انضم ماركس إلى ما عرف بالهيجليين الشباب، مجموعة من المفكرين الذين سعوا لتطوير فلسفة هيجل وجعلها أداة للنقد الاجتماعي والسياسي. كانوا يؤمنون بأن التغيير لا يأتي من التأمل بل من الفعل. ومع الوقت بدأ ماركس يخطو خطوة أبعد، رافضاً النظر إلى التاريخ كرحلة روحية بل كصراع اقتصادي يتجسد في حياة البشر اليومية. هذه اللحظة الفكرية كانت نقطة التحول الحقيقية في مسيرته، حيث نقل مركز الثقل من الفكر إلى المادة ومن الوعي إلى الواقع. لم يكن ذلك التغيير سهلاً، فقد كلفه موقعه الأكاديمي. أفكاره الراديكالية أثارت غضب السلطات والجامعات، فتم منعه من التدريس ومن العمل في حقل الفلسفة. لكنه لم يصمت، استخدم قلمه ليخوض معركته ضد الظلم الاجتماعي، لينتقل من قاعات الجامعات إلى ساحات السياسة والصحافة. في مقالاته الأولى بدأ يهاجم الأنظمة الاقتصادية التي تحول الإنسان إلى ترس في آلة الإنتاج، ويصف الرأسمالية الناشئة بأنها نظام يقوم على استغلال العامل وتجريده من إنسانيته. كانت باريس محطته التالية، المدينة التي ضجت بالحركات الثورية والمفكرين الراديكاليين. هناك التقى بعقله المكمل فريدريخ إنجلز، الرجل الذي سيصبح رفيقه الفكري والإنساني مدى الحياة. كان إنجلز ابن صناعي ثري، لكنه رأى بعينيه البؤس الذي يعيش فيه العمال في مصانع والده. لذلك حين التقى بماركس وجد فيه الصورة الفكرية لما كان يشعر به دون أن يستطيع التعبير عنه. ومنذ تلك اللحظة بدأ الاثنان يخططان لكتابة عمل يعيد صياغة فهم الإنسان للمجتمع والتاريخ. في باريس عاش ماركس حياة صاخبة فكريا وفقيرة ماديا، مطاردا من السلطات لكنه محاط بدائرة من المفكرين والمناضلين. هناك كتب أولى مخطوطاته التي ستصبح لاحقا أساسا لفكره الاقتصادي والاجتماعي. كانت تلك الفكرة بداية تشكل ما يعرف لاحقاً بالمادية التاريخية، فكرة أن التاريخ لا تصنعه الأفكار المجردة بل القوى الاقتصادية، وأن الإنسان ليس ما يفكر به بل ما يفعله داخل علاقات الإنتاج التي تحكم وجوده. ومنذ تلك اللحظة بدأ ماركس يصوغ رؤيته للعالم، أن كل حضارة تمر بمرحلة صراع بين طبقة تملك وطبقة تعمل، وأن هذا الصراع هو المحرك الحقيقي للتاريخ الإنساني. لم يعد يرى التقدم كمسيرة أخلاقية بل كنتيجة مباشرة للتناقض بين من يسيطرون على وسائل الإنتاج ومن يجبرون على بيع عملهم مقابل البقاء. بهذا التحول ولدت النواة الأولى للفكر الماركسي، ليس كأيديولوجيا جاهزة بل كتجربة فكرية عميقة تحاول قراءة العالم من الداخل بعين ترى الجمال في العدالة لا في القوة. في منتصف القرن التاسع عشر كانت أوروبا على حافة الغليان، المصانع تتكاثر والطبقة العاملة تتسع، والمدن تتحول إلى مراكز صراع يومي بين الفقر والثراء. وسط هذا المشهد جلس ماركس وإنجلز في غرفة صغيرة في بروكسل يكتبان ما سيصبح أحد أكثر النصوص تأثيراً في تاريخ البشرية، البيان الشيوعي. لم يكن العمل مجرد كتيب سياسي بل إعلاناً فلسفياً واجتماعياً عن رؤية جديدة للعالم. كتب ماركس عباراته كما لو كانت نبوءة، بلغة حادة ومباشرة لا تعرف التردد. إن تاريخ كل المجتمعات حتى الآن هو تاريخ صراع الطبقات. بهذه الجملة الافتتاحية هدم كل المفاهيم القديمة التي رأت في التاريخ مسيرة ملوك وأبطال، واعتبره مسرحاً دائم الصراع بين طبقتين، البرجوازية التي تملك والبروليتاريا التي تعمل. في صفحات البيان صاغ ماركس وإنجلز فكرة جريئة لم يكن العالم مستعداً لسماعها، أن النظام الرأسمالي ليس نهاية التاريخ بل مرحلة مؤقتة ستنهار حين تبلغ تناقضاتها ذروتها. كانت تلك الفكرة بمثابة تحد مباشر للنظام الاجتماعي والاقتصادي السائد.
طالب البيان بإلغاء الملكية الخاصة لوسائل الإنتاج، وبأن يصبح العمل جماعياً يخدم المجتمع لا الأفراد، وبأن تلغى الحدود الطبقية التي تفصل الإنسان عن أخيه الإنسان. كانت اللغة ملتئبة، تتحدث عن الثورة لا كحدث سياسي، بل كتحول إنساني شامل. لكن ما جعل هذا البيان مختلفاً عن غيره من النصوص الثورية هو أنه لم يكن صرخة عاطفية فقط، بل تحليلاً دقيقاً لبنية المجتمع الصناعي. رأى ماركس أن البرجوازية رغم قسوتها أدت دوراً تاريخياً في تطوير الإنتاج ودفع العالم نحو التقدم، لكنها في الوقت نفسه خلقت القوة التي ستنهيها، الطبقة العاملة. وبينما كانت أوروبا تغرق في اضطرابات عام 1848، انتشرت أفكار البيان كالنار في الهشيم. أصبح شعار يا عمال العالم اتحدوا نداء يتردد في المصانع والشوارع، رمزاً لحلم جديد بعالم أكثر مساواة. لم يكن ماركس يسعى إلى يوتوبيا حالمة، بل إلى نظام يضع العمل الإنساني في مركز القيمة ويحرر الإنسان من الاستغلال الاقتصادي. ومع ذلك كانت لغته الثورية كافية لتجعل الحكومات الأوروبية تعتبره خطراً وجودياً، فبدأت الملاحقات وأغلقت الصحف التي تنشر أفكاره، واضطر إلى التنقل بين المدن الأوروبية هارباً من الرقابة. ومع كل مطاردة كانت أفكاره تنتشر أكثر، وكأن المنع زادها حضوراً. البيان الشيوعي لم يكن مجرد نص سياسي، بل مرآة لما كان يحدث فعلاً في قلب الثورة الصناعية. لقد كشف عن النظام الجديد الذي جعل المال مركز الكون وحول الإنسان إلى سلعة. وبقدر ما كان ماركس ناقداً قاسياً للرأسمالية، كان أيضاً معترفاً بقدرتها على التغيير والإنتاج، وهو ما جعل فكره مختلفاً عن الدعوات العدمية التي سبقت عصره. بعد البيان لم يعد العالم كما كان. بدأت الحركات العمالية تتنظم، وبدأت فكرة العدالة الاجتماعية تتحول من حلم إلى برنامج عمل. في أحد أحياء لندن الفقيرة، وبين أكوام الكتب والأوراق، جلس كارل ماركس لسنوات طويلة يكتب كتاباً كان يراه مفتاح فهم العالم. لم يكن يريد رواية التاريخ، بل تفكيك بنيته من الداخل. ذلك الكتاب سيحمل عنوانا بسيطا في ظاهره، لكنه سيصبح من أعقد ما كتب في الفكر الإنساني: رأس المال. لم يكن رأس المال كتابا نظريا جامدا، بل محاولة لفضح القوانين الخفية التي تحكم المجتمع الصناعي. أراد ماركس أن يكشف كيف يتحول الجهد الإنساني إلى سلعة، وكيف تصبح قيمة الإنسان مرتبطة بما ينتج لا بما هو عليه. كان يرى أن الرأسمالية رغم إنجازاتها تحمل في داخلها بذور انهيارها، لأنها تقوم على استغلال العمل البشري لصالح القلة المالكة. جلس ماركس يراقب الأسواق والمصانع، يدون الأرقام، يحلل الأسعار، ويستنتج القوانين الاقتصادية كما لو كان عالماً يدرس طبيعة حية تتحرك أمامه. في قلب هذا العمل الضخم ولدت فكرتان أساسيتان شكلتا عمود فكره كله: المادية التاريخية والمادية الجدلية. المادية التاريخية كانت ثورته الكبرى على الفلسفات السابقة. لم يعد التاريخ عنده سلسلة قرارات سياسية أو بطولات فردية، بل مساراً مادياً تتحكم فيه القوى الاقتصادية. فكل مرحلة من مراحل التاريخ، من الإقطاع إلى الرأسمالية، تقوم على شكل محدد من الإنتاج، يخلق بدوره علاقات اجتماعية تناسبه. وعندما تتناقض القوى المنتجة مع تلك العلاقات، يولد الصراع، ومنه يولد التغيير. بهذا المفهوم أصبح التاريخ في نظره ساخة صراع دائم بين الطبقات، لا بين الأفراد أو الأفكار، صراع تحركه الحاجة والعمل والملكية. أما المادية الجدلية فهي أداة الفهم التي استخدمها لتحليل هذا الصراع. اقتبسها من فلسفة هيجل، لكنه قلبها رأساً على عقب. عند هيجل تتصارع الأفكار للوصول إلى الحقيقة، أما عند ماركس فالتناقضات المادية الاقتصادية والاجتماعية هي التي تدفع العالم نحو التطور. رأى أن كل نظام يحمل في داخله بذور فنائه،
وأن التقدم لا يأتي من الاستقرار بل من الصراع بين القوى المتضادة. الرأسمالية في نظره أنتجت أعظم أدوات الإنتاج، لكنها في الوقت نفسه خلقت أكبر ظلم عرفه الإنسان، وبهذا وضعت الأساس لتحول جديد سيقود إلى مجتمع لا طبقي. كان ماركس يعمل على هذا المشروع بإصرار نادر. سنوات من الفقر والمرض لم توقفه، فقد كان يؤمن أن فهم الاقتصاد هو الشرط الأول لفهم الإنسان الحديث. وبدلاً من الحديث عن الأخلاق أو العدالة كمفاهيم مجردة، جعلها ترتبط بالبنية المادية للمجتمع. في فكره لا يمكن أن تكون الحرية الحقيقية ممكنة ما دام الإنسان مضطراً لبيع عمله من أجل البقاء. الحرية ليست شعوراً نفسياً بل واقعاً اجتماعياً لا يتحقق إلا بزوال الاستغلال. لم يكن هدفه هدم الرأسمالية فحسب، بل فهم قوانينها الداخلية. كان يكتب وكأنه يفكك آلة ضخمة قطعة قطعة، محاولاً أن يبين كيف ينتج المال وكيف تتحول القيمة الإنسانية إلى رقم في حسابات السوق. ورغم أن الكتاب لم يقرأ في زمانه كما أراد، إلا أنه أصبح لاحقاً مرجعاً أساسياً لكل من حاول تفسير الاقتصاد من منظور إنساني. رأس المال لم يكن دعوة للثورة فحسب، بل كان تشريحاً للعصر الحديث، مرآة عكست ما كان يحدث في مصانع أوروبا، حيث يتكور العامل أمام آلة لا ترحم، فيما تتكدس الثروات في أيدي القلة. كان ماركس يرى في ذلك النظام صورة مصغرة عن التاريخ كله، قوة تخلق التقدم ثم تدمر نفسها حين تبلغ غايتها. لم يكن كارل ماركس مفكراً يعيش في أبراج عالية من الكتب والأفكار، بل كان يرى في الفلسفة سلاحاً للتغيير. كان يقول إن الهدف من الفكر ليس تفسير العالم بل تغييره. من هذا المنطلق خرج من دائرة التنظير إلى ميدان الفعل السياسي، ليصبح واحداً من أكثر العقول تأثيراً في الحركات العمالية عبر التاريخ. في ستينيات القرن التاسع عشر كانت أوروبا تعيش اضطرابات متزايدة. انتشرت النقابات العمالية وبدأت الطبقات الفقيرة تنظم نفسها للمطالبة بحقوقها. في هذا السياق ساهم ماركس عام 1864 في تأسيس ما عرف بالأممية الأولى أو جمعية الشغيلة العالمية. كانت هذه المنظمة محاولة غير مسبوقة لتوحيد العمال من مختلف البلدان تحت راية واحدة، تؤمن بأن معركتهم مشتركة، وأن التحرر لا يمكن أن يكون وطنياً فقط بل إنسانياً شاملاً. اختير ماركس لكتابة بيانها التأسيسي، فجاء نصه دقيقاً وواعياً بعيداً عن الشعارات الفارغة. دعا إلى تحسين ظروف العمل، تقليص ساعات العمل اليومية، وضمان حق التنظيم النقابي. كانت هذه المطالب في وقتها ثورية بكل معنى الكلمة. داخل الأممية أظهر ماركس قدرة تنظيمية لا تقل عن قدرته الفكرية. كان يدير النقاشات ويواجه الانقسامات التي نشأت بين الفصائل المختلفة. لم يكن صدامه مع الأنظمة وحدها، بل أيضاً مع التيارات الثورية المتطرفة التي أرادت اللجوء إلى العنف المباشر. كان يرى أن التغيير الحقيقي لا يأتي من التدمير الفوري، بل من وعي الطبقة العاملة بذاتها وقدرتها على التنظيم. كان يؤمن أن الثورة الحقيقية تبدأ في العقول قبل أن تنزل إلى الشوارع. وخلال هذه المرحلة وقعت واحدة من أهم الأحداث في القرن التاسع عشر، كومونا باريس عام 1871. كانت تلك اللحظة بالنسبة لماركس تجربة حية لما كتب عنه طيلة حياته، فقد شاهد كيف استولى العمال في باريس على السلطة وأقاموا حكومة قصيرة الأجل حاولت أن تدير المدينة على أسس العدالة والمساواة. لكن هذه التجربة لم تدم طويلاً، إذ سرعان ما قمعت الحكومة الفرنسية الكومونة بوحشية، وأعدم الآلاف من العمال والمفكرين. ومع ذلك رأى ماركس في الكومونة علامة فارقة في تاريخ الوعي العمالي. كتب عنها لاحقاً باعتبارها أول تجربة عملية لحكم الطبقة العاملة رغم إخفاقها العسكري. كانت بالنسبة له درساً ثميناً في فهم حدود الثورات، وكيف يمكن للسلطة القديمة أن تستعيد قوتها إذا لم تبنى الثورة على وعي اقتصادي متين.
تأثر ماركس عميقاً بما حدث في باريس، فقد أكدت له الكومونة أن التغيير لا يمكن أن يعتمد على الانفعال أو البطولة الفردية، بل على بناء منظم طويل المدى. ولذلك بدأ يدعو إلى تطوير الحركة العملية فكرياً وتنظيمياً لتصبح قادرة على التغيير لا بالانتقام، بل بإعادة توزيع القوة والثروة على أسس جديدة. ومع مرور الوقت بدأت الأممية الأولى تتفكك بفعل الخلافات الداخلية وضغط الحكومات الأوروبية، لكن أفكار ماركس استمرت تنتشر، تلهم النقابات والعمال والمفكرين في كل مكان. تحول من مجرد منظر إلى رمز لحركة فكرية عابرة للحدود، ترى في العامل البسيط جوهر الإنسانية الحديثة، وترى في نضاله طريقاً لكرامة الجميع. كانت تلك المرحلة خلاصة حلمه بأن الفكر يمكن أن يصبح فعلاً، وأن القلم يمكن أن يهز عروش العالم. ومع ذلك كانت السنوات القادمة تحمل له فصولاً أكثر قسوة، ليس في السياسة بل في حياتها الشخصية التي ستكشف عن الجانب الإنساني الأكثر وجعاً في مسيرته. في سنواته الأخيرة عاش كارل ماركس في لندن حياة مليئة بالصراع مع الفقر. كان جسده ينهار ببطء، بينما ذهنه لا يزال يقظاً يلاحق الأفكار كما لو كان الزمن لا يعنيه. توفيت زوجته جيني قبله بوقت قصير، تاركة فراغاً لم يستطع ملئه أبداً. ومع رحيلها أصبح منزله الصغير في شارع دين ستريت شاهداً على رجل أنهكه النضال، لكنه لم يتراجع يوماً عن قناعته بأن المستقبل سيحمل خلاص البشرية من قيودها القديمة. في عام 1883 أسدل الستار على حياة ماركس بهدوء. لم يحضر جنازته سوى عدد قليل من الأصدقاء، بينهم فريدريك إنجلز الذي وقف أمام قبره قائلاً: كما اكتشف داروين قانون تطور الكائنات الحية، فقد اكتشف ماركس قانون تطور التاريخ البشري. كانت تلك الكلمات تختصر مسيرة رجل لم يبحث عن الشهرة، بل عن معنى العدالة في عالم لا يعرفها إلا نادراً. بعد موته بدأت أفكاره تنتقل من الكتب إلى الميادين. تحولت نظرياته إلى مصدر إلهام لحركات سياسية واجتماعية كبرى من أوروبا إلى آسيا وأمريكا اللاتينية. لم يكن ماركس موجوداً ليرى كيف سترفع صورته في المظاهرات أو كيف ستتحول كلماته إلى شعارات ثورية تهتف بها الشعوب، لكن أفكاره وجدت حياة جديدة في عقول من جاءوا بعده، وكان من أبرزهم رجل اسمه فلاديمير لينين الذي سيحول النظرية إلى ثورة حقيقية تهز العالم. ومع مرور العقود ظل إرث ماركس يثير الجدل بين المفكرين والسياسيين. هناك من رآه منقذاً للطبقات المقهورة، وهناك من اعتبره سبباً في نشوء أنظمة قاسية ادعت تطبيق فكره. إلا أن تأثيره الفكري لا يمكن إنكاره، فهو الذي وضع الأسس لتحليل المجتمع والاقتصاد بطريقة جعلت كل مفكر بعده مضطراً للوقوف أمامه، سواء للاتفاق أو المعارضة. لقد غير ماركس طريقة فهم الإنسان للعالم من حوله. علم الناس أن الفقر ليس قدراً، وأن التاريخ ليس مجرد سرد للملوك والمعارك، بل هو حكاية العمل والعرق والكدح الإنساني. وفي هذا المعنى ربما لم يمت كارل ماركس حقاً، بل بقي حياً في كل محاولة لفهم الظلم ومقاومته. لقد كان الرجل الذي حلم بعالم عادل ومات قبل أن يراه، لكن الحلم لم يدفن معه، بل انتقل إلى جيل جديد سيحمله على كتفيه ويمنحه شكلاً جديداً، جيل سيجعل الفكر سلاحاً والثورة واقعاً. وإن أردت أن تعرف كيف واصل فلاديمير لينين هذا الحلم، وكيف حول أفكار ماركس إلى ثورة قلبت وجه العالم، فابقى معنا، فالفيديو التالي سيأخذك مباشرة إلى تلك اللحظة التي اشتعل فيها التاريخ من جديد.